يلا اخوي، يلا يلا اخوي، تفضل. يا الله، اللهم صل على محمد. تفضل، يلا يا الله يا الله، تعال نرجع مكان الولد استشهدوا استشهدوا، بس ابغى نرجع بس فوق فوق. شنو هاي؟ شنو هاي؟ ارجع بس ارجع. شنو صاير؟ تعرف تعرف، الولد استشهدوا، اطلع لي من الخارج هذا فوق. تعال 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 تعال، بس وقت بس وقت، تعال تعال بس وقت، اطلع لي من الخارج. اخوه النشامه اخوه. لا اله الا الله. حوط البيت، حوط البيت، حوط البيت. رمي قريب، رمي قريب ست. تلمة. هذا رمي قريب هذا. هذا رمي قريب. لا اله الا الله. سيد طلع افا، طيب سيد انا بعدك. ذبح هذا الدكتور، ذبحه، اقتل هذا، طلعت الجبهة البيضاء. سلم نفسك، عار عار عار. يلا صل على محمد. فجر للبيت، فجر لي اياه، فجر للبيت، فجر لي اياه، فجر لي اياه. على كيفك. ولكم والله. اعصب عيونهم، اعصب لعينه، اعصب لا لعينه. اله الا الله. اعصب لعينه. لا اله الا الله. هذا شنو هذا؟ انت اطلع اطلع طلع طلع، كتلة كتلة حرقه. فك عيوننا، فك عيوننا. هاي زوجها، هاي زوجها، كتلوها، هاي زوجها، كتلوهم، يلا كتلوهم، كتلوهم. خائن خائن، دحلب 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 دحلب. والله ما دحلب من هالزلم. دحلب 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 دحلب، جيبوا لي حزام ناسف. جابك هنا، جابك هنا، احكي. لا اله الا الله. جابك هنا. لا اله الا الله. جيب لي عقاله هذا. جابني اغسل عارك. وقت لي 10 دقائق، خل فجر، فخخ للبيت، فخخ لي اياه. ستدفعون ثمن مغبة فعلتكم خونة. يا اخي اقتلني بدون حزام، اقتلني. اقتلك؟ اقتلني بدون حزام. الا مثل بجثتك. جابكم هنا نط دم، الكم نط بالساس. شهداء. الكم بالساس التمثيل بالجثث، الكم بالساس. قاتلوهم، واجهوهم. علي المنصوري قدموا له ورده. جو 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 ولد علي بن ابي طالب، جو الولد، جو الزلم. نادي على الهندسة، هذا حزام ناسف مشدود ويا عيونه ولد، بسرعة نادي، على الوقت هذا، على الوقت، بسرعة. دير بالك. نادي علي بسرعة، هذا في وقت. الحمد لله على السلامة شباب، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. هاي شنو هاي دكتورة هاي؟ شنو هاي دكتورة هاي؟ هاي شنو دكتورة هاي؟ هاي شنو دكتورة هاي؟ شنو هاي دكتورة هاي؟ هاي دكتورة شنو هاي؟ شنو خامر الطبابة؟ خامر الطبابة شباب، خامر الطبابة، هذا المصور همين يمكن مصور يومين، شوف لي اياه. استشهد. شوف لي اياه شباب، شوف لي اياه. هاي أنت منين أنت؟ شنو هاي؟ دير بالكم خامر مين بفخخ، شوف لي اياه. انت منين؟ انت منين؟ انت منين؟ انت وين منين؟ الحشيد الاتحادية جوي كلها جبتي. ربعنا؟ ربعكم وين ادخل؟ شنو حزام الناس؟ هذا على المنصور. دير بالك. شاعر. انا غرام بس دير بالك. ابوي، انا غرام ابوي والكعب. دير بالك. والكلاب من البصرة. دير بالك، دير بالك، دير بالك، باقي لي 10 دقائق. ذابين عقاله مدام. صاروا من 5 دقائق. ذابين عقاله احنا عيني، شلون يذبون عقاله بالقلعه؟ مع الاسف، مع الاسف، والله لو اعرف اموت وياك وهم لبسك عقالك. بس دير بالك لا تموت، يرحم والديك، ترى ما ظل يمكن 3 دقائق 4. لا لا والله. والله يمكن لا، 3 لا، دقائق 4. بي 6، 6:30، خلينا نطلع، يلا خلينا نطلع. عقالك هذا مقدس. فدوى لعمرك. قوم قوم، بس قوم قوم. يا بس شوفوا لنا البيت امن بس شباب. على كيفك، يرحم والديك، لا تفجر، انا ولي. دير بالك العجينة بس تتحرك تطق، دير بالك. عالجولي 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 شباب. شباب عالجوا القناصه، يبي لا القناصه إله دول إلا الزباين. الله. جابك هنا ابو حسونه. لا اله. جابك. والله جينا على مود العراق. والنعم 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 ابو غيره الشهم. رجلك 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 ابو حسون، رجلك رجلك اليمنى، دير بالك دير بالك دير بالك، رجلك رجلك رجلك، احنا لا بخدمتك. اله الا الله، لا اله الا الله. الله جابنا. ابو جعفر قال دير بالكم، هذا يمكن سيد ضرغام والولد سيد ضرغام. شوفوا لنا وين سيد ضرغام، شوفوا هو بمستشفى احمد عيني. يا اخي لا تبكي، يا اخي لا تبكي، يا اخي لا تبكي. يا يابا يا ابويا، يا يابا يا ابويا. لا اله الا الله. يا ابويا دير بالكم شباب، قناص، دير بالكم شباب، قناص، دير، عالج لي اياه، عالج لي اياه، دير بالك، عالج لي اياه، عالج لي اياه، عالج لي اياه، دير بالك دير بالك، قناص قناص. فككت العباد، فككتهن فككتهن، دير بالك، خاف عباد، دير بالك دير بالك، الحزام الحزام. انا غرام ابوي، انا غرام ابوي، انا غرام ابوي، دير بالك دير بالك دير يا بالك. اخي فكه يرحم دير والدك. بالك، هذا الحزام راح افك، الشاهد الشاهد، دير بالك، خطا واحد نروح ندفع. لا اله الا الله، لا اله الا الله. فكيت الحمد لله والشكر الف الحمد لله، بس راح اول التسوى عين الشمس. امت عيني امت عيني. هذا الحزام دير بالك، خاف، دير بالك. يا اخي بس افتح ايدي، بس افتح بس ايدي. دير بالك دير بالك، فكوا لي عينك. الحمد لله والشكر. شباب عالج لي عالج لي، ماشي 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 شباب، ماشي والله ماشي. يا الله. ماشي. ما قصر رب العالمين. ماشي. يا حاضر ماشي شباب. الشتات. يا ابو الحسن. يا حاضر الشتات، يا حاضر الشتات. سمعونا صف قال علي المنصوري كان مقلب بطلنا برسلان. علي المنصوري شاعر العراق، شاعر العراق. اسلام ولك نعل برنامج. انت شاعر المفروض تحس بالناس، مو تحكي هيجي. احس بالناس سووا هيك، مو سووا هيك يطيحون العقال. إيه لما يطيح عقالك. يطيحون العقال، مو؟ إيه داعش كانوا يوقعون العقال داعش، لكن تهتدي قواتنا لم يلا يتبع في السعودية، العقال. يلا تعال اراويك، انا ولا ما اراويك داعش، تعال برنامج قلت لك اراويك داعش. بالحسين، تعال لا ما اراويك برنامج داعش. اتضارب وياك، بس اسوي غير برنامج. سمعونا. وامير المؤمنين فلتت منها. ابو حسون. جدك رسول الله وما اقدر اسولف كفيلك الله. فدوى اروح لك، فدوى اروح لك، الله يحفظك. هاي لو ما رسول الله كان هسه شغل العقال. ترى ضرغام هم سيد من ابو رغيف. والله عظيم بعد ما سيد. تقدر تحكي. تتبسم بوجهي وانا ما في موقف تتبسم شلون بوجهي. مثل غبت عليه يا ابو. وتتبسم بوجهي. تحية كبيرة الى الاتحادية والدفاع والداخليه وكل قواتنا الامنية، تحديد الكل كانوا يطون شهداء من اجل يرجع العقال العراق وترجع العوائل لبيوتها، يطون دم، هذا الدم كم ام فقدت ابنها، كم زوجه راح زوجها وما رجع لها وجالها ظلوا مو.